okay شدا، مبروك على ال game. الرياضي بطل لبنان للمرة الثانية على الطويلة، الثالثة على الطويلة، sorry، قدرتوا تحافظوا على اللقب. فيك تخبرينا عن البطولة وعن اخر match، match كثير قوي كان مع الرياضي، على شوي كان الماتش فلت منكم مثل ما فهمت. فيك تخبرينا بس انطباعاتك؟ يعني ال series ال finals it wasn't easy ابدا. بدي اقول hard luck للهومنتمن، كانوا rivals كثير قوية. الحمد لله قدرنا نحسم ال game باخر دقائق. ال game كان game اعصاب، كنا ما عم نقدر نحط score اول 3 quarters. الحمد لله مش الحال، برابع quarter باخر 5 دقائق قدرنا نربح المباراة. بدي اقول اول شيء كتر خير الله لنا، hard luck للهومنتمن ومبروك للنادي الرياضي. هيدي ثالث win على التوالي، هيدي my 13th title، so الحمد لله. مبروك وميرسي كثير على وقتك.